بويم دان كرون بويم اسمي سموحية يخدم يثيدا في رحمة ربي يخدم يثيدا في 1 نوفمبر اشو دينا ذاك السفرو ياكي إنا يكنو نضر يرد خبير يبرز بريدة من مدن غير تمسخير بدر كاسنا لصنوان أقلغنا في المسفكير لا السغلة دي السوان أنا السنة دي السوان بعيدتي كان في غريب السنة دي يبغى يوغان نكوني داينين نتمنين ما يقيم بحرب ولا أنا السم مازال تفرين أنا السم مازال تفرين ندغي جميع مازال يوني يغول ربي ويا ضير رثن دلبان ويكيم وغرنا رومي وريد سنة ميقبال وريد سنة ميقبال وريد سنة صلاة النبي السنة كانت دينا بوزال هذا زين يرنو غاد مش حنا كان السلمية فكذ بنوي وعطيك الصحة سلام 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 جاول على تلوين أزول مساء الخير مرة في الأول مرحبا يسونا غنو فانون ثاثيان تسريد السيل المغربية الساقية الأربعة 11 دي مغرس 2020 مكني تراجعوا الفيرديك يعني كريم طابو أنا غماسه كريم طابو يفرض الساقية أخا من شرع عن سيدي محمد يحكم سي كريم طابو أسكواس نل الحبس يتوافض دونك 6 موا بريزون فيرم دونك كثران تاع لما 26 مارس هذه السوا 6 قرون دونك سينا كاين دونك ابارتير 26 مارس ادي فاغ كريم طابو توقت ووال في الفيرديك بوساكي يا هل ترى لا جوستيس تخدمي خمينيس يا هل ترى ام العوايد التليفون يسونيد دي لا ديرنيير مينوت دي شو خدم كريم طابو يوكنا ساعبين تمثال تيشفنتك نسمحي ذاك لاكوزاسيون خدمن اتنت على لونيتي ناسيونال بلا شك تمثال اي جرحن كريم طابو كان ظلم كريم طابو ديون ومذان اكس دافعا نعيك تحدون غاف دوك لي ثاغ النوث شحال فريد قارد دوك لي ثاغ النوث ذي الحد زكوا ناسي لا لين روج وكينيا خمناس اتنت على لونيتي ناسيونال بلا شك ايا كاد يقيم دوك مزروي يعني دي تونزا نتخدمت نعم الشراعة الجزائرية إمي ونيسن كريم طابو ديما ذنبذان إكس دافع عنها في الجزائر إكس دافع عنها في حدود الجزائرية في ذوكلية بحدود الجزائر الساقا خامن الشراعة يحكم أسكواس الحبس دونك 6 موا دو بريزون فيرم دونك سيال 26 مارس كريم طابو هذه الصاوض دونك 6 قرن أديفا أشو كان تصدق بليك ارجازكي قننت مازال سخما ولكن توقعني ميا خاصو ما دفاع دونك يزمي هذه اعضاء يزمي هذه خمدي غاسو لي ميتينغ غادي تيكيا دي تمسبانيين شو يمكن ذا محبوس خاصو ما يعني فرا من الحبس وكذا انا كيت بلا شك تنقيت اثناء عرس نسقارش السبوساكينيا انا كيت نغال دي دولتنا غاف لا ريفيزيون دو لا كونستيتيسيون محمد العقاب وني تكلفن الكلفان شارجي دو ميسيون دي سيلويت نتيجودان على بريزون ريبوبليك يفرح هذا الساكي باللي كثان لو بروجينيا يفو كسفكن اوسل واي كارتي الشيوين تبون كان بالك دي وفق فلسنا غاد نمسلاي غا في مساتكي على ترى الجزائر الحليس تمن داوت نزرب بليك الجزائر تمن داون وغاد تشيفون كي بوين ديبوني عف سيتيت هاد قال انا كي تاد نمسلاي غاف انا كي غاف لي ديكلاراسيون كورا نغال في الاستراسيون ما نسقار شيت نغال في كنيا نكمل بالجود نغال في الداخل في نغال ثمن جو جراد يوك كنت نغال في التزمارت يعني يقارن الى هذه حبس الحياه ركاكيا وي شو ديت الكورونا فيروس وغاف لا فوا بوبليك نا ابريد البايلك تمثال سقاشين في قول الحرمه هذه تيلي دقيقه يديك بلاطو مساء حمامه حياه ميليتون بوليتيك تاكتيفي دقيقه دي فرنسا مساء حياه الزول ثلمير مقبل عرضنا الزول سليمان ثلمير ثمي دار تذويل تاكي الصراحه باكسين في قونيك سور لو بلاطو تنمير اما ساحات ما كاين دانك تادي يدي مس الياس كيدو ميليتون بوليتيك دانك ذمستان افوكا دانك كيت الياس الزول ثلمير مقبل عرضنا اسمع سليمان الزول في اللون مرحبا سيمي كونك كاين ذاكينيا يعطيكم الصحه تلمير الياس ما كان يدي مس مولود تارمول ميليتون بوليتيك مولود الزول تلمير الزول سليمان تلمير في العراضه ينفقون الحرمه الياس قد حمامه الزول في اللون يمسفري ذا نودي هي تابع نتوري كاسنين غازول في اللون تلمير مولود يعطيك الصحه ما كان لي يدي السوين تليفون سي الجزائر المتر لافوكا مقرانه يتميمون مقرانه الزول تلمير من قبل العراضه الزول في اللون الزول سليمان الزول كنت فيه
الور قبل ما نبداو يسيك نروح نولي لا فيديو يا كريم ديال الجزائر دونك الغاشيه لو راسمبلمون الغاشيه دونك يتوقس دينا تاع كيضون لي سلوغون انا حاسين نولي كريم ودنو الغرو اما كدوا لامي هي وكيا ذي الغاشيه يقلان زاد بخمشة سيدي محمد مقارنة ميمونة ذو عيسيكي وكنت تعطيها في لك متر الور داك الفيرديك بوسا كنديز مثلا نصنف اسكواس الحاف سي توافا دونك 6 موا بريزون فيرم كريم طابو دي فاس 26 مغروس اشو راه مي 26 مغروس وذي عندنا كيت تصدق بليكاسيون ما ديفار اركازاكو ويسعى الدروا اما دي تيكي دي مسبانيين اما دي مسلاي دونك ليبرتي بروفيزوار امكيت ولا داكشي الفيرديك بوسا لا جوستيس متر تميمون الظروف الاول الظروف يسفي ذوك المغاربيه قبل نغال في مساله لا ديسيزيون جوستيس يدفعنا الساكينين يخرج شرع نظمت سيدي محمد الجزائر ثمناف ادوغالا قبل في الفتاجين فمنا من كريم طابو حرمنا ذي هزار غادي المسلان هذه تشكيل المسلمين سجنين وإذا قالت تشهد لازم في مسالين نغسلوا فان يسيت وكذا لسيدي محمد أحرم نغامنا من علي كريم طابو لا فارسة قلنا الخام نشرا تيبازا وديك الشيء مالك شغل ديال سيدي محمد زينا يجي سو كونترول جوديسيير دونك توفر ينصر برا سو كونديسيون هذه فغا معنا ويتكالز المسلمين لو شون داكسيون سي اترا ليميتي لاكتيفيتي بوليتيكين سو لاكسيون بوليتيكين سور تير الدوغال في لا ديسيزيون دو سي سيدي فران سيدي محمد كان دينا بلي اما كاين طابو اما طاس بلاتي لي زاكتيفيتي كلان الحبس نريد يتفران ديال الحبس نريد توزفان في مسألة ديال الحراك سيرة ولا كاين كاشو الجزائرية اسكت وقول كان دينا بلي ويديني مرة 4 ديال خدمنا السنة في لازم حاجة هذا رماركابل إذا بقى تفهم لو ريجيم لو باس بيجي كل ما يون ويعارض باش يدير البراءة أخطر ما يدير البراءة أما كني بناس من بين تعدين فلاس في الباطل دونك شرب بين تبعا إلى قد خرجتم داو مو سولسيون ما يبدا ان سولسيون القانون دون لا لونغ دو دروا اللي معناه سي اون كوندامناسيون دونك ساكينه المسخ زمن اسقوس الحبس جلسوا استوى يقولون فاعل يعني هدي ساعه الى قد خصهم بالاستوى يقولون هذه ساعه يتوقف le 26 septembre 2020 donc مي يكشم le 2 سبتمبر يكشم متر الشفيع le 2 سبتمبر 2019 le 11 سبتمبر 2019 يغال il a été relâché le 25 le قلاع il a été relâché libéré le 25 يتوقف le 26 افلافير ماشي انتي بازي توقف ل 26 افلافير في التعديل سيدي محمد يون الحبس قلها مره بمعنى مخالف لي زافير فيها سيدي انتي بازا عشان يساعد الفهم هذه اللي فيها ان كونترول جوديسيير عشان لانستركسيون يفوت دونك هذيك لانستركسيون لو بلون دو موند ما تسجل النظر فيك توقف سيدي محمد توقف ال 26 فيفري 26 سبتمبر دونك ما اذا كونداني انت 6 موا فيرم السيمون فيرم معناه يدفع le 26 سبتمبر 26 mars ce qui va faire
qui va faire de lui un détenu qui aura purgé sa peine pour les 6 mois dont il a été condamné. Plus 6 mois de sursis. Donc une année de sursis, une année, سوا قولن الحبس عادي ساعتين. متر اليوم نسقسي ذاك سمح لي اسكي كريم هذه قبل برادي واي انوطاج برا وري ضروري سمنطق وري خدم ذا سيرتيث باسكو السورسيا راك نقارن تسغلطود كان كرفذن تما قايك نزات هو غفل نسن اسكي كريم هذه قبل شويه هذه يغال اوطاج برا الحبس وري خدم راه سي ان بوليتيك يشبه ربو يزمير راه هذه السمح ديال السيرتيث ولا ماذا قالنا نهضر القانون يبدل الحاله هذه ريسبكتي لو كونترول جوديسيال يبدل الحاله القانون يبدل الحاله ريسبكتي ثورة نون اوبستون اسكي يخدم شنو تخدم هذا سي با الديبا لا كاستيون وين اسكي هذه سوسم كتشبه ضربي بيز الحاله سوسم خاطر مو سوسم هذا نوني روحنا ليكزيكسيون دو زمرا اللي هو الموندات اللي هو الكونترول جوديسيال peut être transformé en mandat d'arrêt, mandat de dépôt. Il se met facilement. C'est pour ça qu'il faut rester. صافيك لي 6 mois سورسي يكون هذه غلط تثرن ممكن وين كان سافا با كان هكا ما فهم سليمان ولا قرا صافي الله فهم سيدي محمد يتوا كوندوني 6 mois à une année ferme 6 mois sursis donc la ferme le tipaza la ferme tipaza qui c'est un contrôle judiciaire اللي في magnifique toi ماشي تاكين سيدي محمد بيكون دي فر سيدي محمد بيكون دي فر le 26 مارس الجاي الخميس هو اللي كل واش كونترول صافيك لافيرني ثم زوارو هكا لافير ثم زوارو نعم كمل اول لا فامي ثم زوارو انت با يقلا يسال كونترول جوديسيال لو كانوا يشتينا متعلقه على في متعلقه في قانون الاستثناء هذه بغيتها ديال مود مارس 26 مارس اليوم انا ما نسميش داري النظام اللي عقل اللي هضر اللي كان ما يسوى انا اللي القانون تخدم اذا شو كان ما الا يخدم الحاجه النظام فار القانون ما يعطي يشرح السلسله باسكو السلسله ساعه 5 سنين باش شحال يساع؟ يساع 5 سنين باش يكون 6 mois ديال لو كان سوغ الجوج ما يجي نهائي يحكم لا كور دو بلجيك يكون ديفينيتيفمون إذا معناه المتهم اللي يقيم 5 سنين أتقرا بيان جو دي بيان 5 ans اللي على قصاص السلسلين 6 mois يقول لك هذه 6 فلان 5 سنين أسابليكين أسيكزيكوتين لو سلسلين se transforme en décision justice faire اللي هو الفير بلس الحاجه فغاو ثانيا عطينا في نظام في البلاد 5 سنين صافيك زبادي نركز كاع متر تميمون توطفنت اللي اوتاج ميم الكاجي جوديسياري سي شقاك ديال الدومين ميم الكاجي جوديسياري سي داين pour le moment le cas judiciaire qui n'est pas touché parce que les décisions ne sont pas définitives mais dans le cas où le cas Sidi Mohamed la cour d'Alger se confirmer par exemple se confirmer ou la cour suprême se confirmer donc la décision pénale devient définitive et à ce moment-là on comptera 5 ans plus tard pour que la décision tombe. سينو كما كنسيوسيو ديال القصاص 5 سنوات بور 6 mois بور 6 mois بلس الحاجه مالك يخمم حاجه ما فاهم ما لا تيجي مش مفلس ولا خدمت قرر تنشوسي قبل محسوب هامه لو كان تغال 5 سنين ما يغال جوج ماي ديفينيتيف اتغال الحاجه اتونسيون اتغال لي 6 mois ديال خصهم باللي فون ترانسفورمي اون فير بلس فلوسنيات ساكن ديال خمضاي النظام كتبعنا فاي النظام بلس ولا النظام ثاني فالا يغال فاهم سي بور سا لي كونترول جوديسيال et les hierarchistes et les activistes ce sont c'est vrai تشارونجين بريفوني ديك شمسه خامل يقيم زوراوي ديما ولا مستمطوطي زواشولي صح لا معناه فاليبرتي هي ان بريفاتيزاسيون ليبرتي تلايو تمثلت انا متر اتميمون يفوا دول زاك مسات كان الاخبار لكن ميت بنا كني يجرح اللي بليسي ضد الصحوه ولاكي انا لاكسي دو قدران داشو قدران متر اتميمون هنا qui n'était pas présenté de l'audience, j'avais autre chose à faire. Les avocats, mais les avocats, même d'ailleurs, nous دخلنا كيجينا très simplement كان من هذا approfondiment
مي فقط في ناس داكسيدون مي ماشي حاجه الا انا كنوالى حاجه كراف الجوفرنمون تروح كاروس طارت قبل انا تخدم توشي مي اون برينسيپ كن لي زافوكا ريان دي كراف على كنوالى كاين ماشي حاجه فريمون زوج صحيح شو كزران الناس داكسيدون يجرح ريكيون يجرح الصوان زعميس زي ديك لا مي il y a des avocats qui sont ensemble des guillemets justement que صلاح نعتمد ديال خلاص الرسمي انت اوفيسيال بارابور او ديتاي خاطر هذا لازم شي كلام اكزاكتومون قيميدي ما زايد تمسات في الراي قيميدي تسلا في الراي نفقاو نديك بلاطو ما سيحيت نحمم لا رياكسيون ينم في الفيرديكت بوس كان فيرديكت بوليتيك زعما ديني سيتي فيرديكت بوليتيك يصدرني كريم تابو الجزائري خدمت السيرتيت وكيف انا ترزون وي طابو ميمون النظام يركلي تفهمت سي بوليتيك كثير سفران اوسي بوليتيك اشدني لي دفع طابو بون دابور الحمد لله ديوغال ارسال رويسي ان شاء الله ديوغال لاباس عليه mais Ouagid Dodol Tabou, c'est un militant, c'est la voix du peuple, et c'est la voix même de la classe sociale la plus démunie. C'est un homme potentiel et qui peut rassembler. Dergazi Zmarnad Adis Nejma, Yakul Louman Zayer, Sawali Yisagmen, il a le droit donc avec la politique, c'est mais le Niramagi, voilà, on ne laisse pas les gens qui ont un potentiel politique, un rassembleur, et donc je pense que c'est plus politique et de ظلم parce que c'est des gens يتوعين يتورين ثفاثي الشعب يتساوي et يهضر نفس مسالين بوكاد ينطر الشعب ينطر on a besoin de Karim Tabou et de plusieurs de Karim Tabou الشعب النغ يبض القاسي النظامي il a cumulé que des échecs sur plan politique sur plan économique et social donc نحتاج سيرجزنا ميغي يدافع عنا دينينا ولنا الحق في الشعب يروان ثيلوفا السقي la politique normalement c'est l'exercice de la politique يسمح يس الدستور mais السقي الدستور depuis X temps تعفسنت je pense القضاة مازال وتحررنا اسكو زعما ديني كان مسيحيه لا جوستيس مازال تيما تليفون مازالت الاوامر مازالت التليفون مازال استقل العداله دونك جو بونس كو سارتان افوكا بوتيتر اتسابليكين دي شوز زعل ني ما نسمي لي جوج ماشي لي افوكا لي جوج باردون excusez-moi oui les juges s'appliquent ce qu'on leur demande je pense que c'est au-delà de leur gré c'est plus fort qu'eux même s'ils sont silencieux اتسابليكي دا شو صندنا التليفون انتوالي النظام يغاد دون اوتر مانيير جو بونس كو اي سيغويف باسكو يغاد دون فاسون plus monstrueuse qu'avant quoi donc voilà on espérait à une justice libre là on voit c'est toujours ça après الرئيس سي قارن جزائر جديدة تحتاج libérer les champs politiques libérer les champs médiatiques libérer aussi la justice appeler au respect de la constitution et je pense qu'on a le يعني لا ريبيسون اساس قارش مولود لا رياكسيون في الفيردي كريم طابو باش رديني ثلاثه زواره دفكا السلام كريم طابو الى فامي ناس وذاك الا كنا لي ميليتون يغزرن سي تزواره باش كنا ديفا كريم طابو وذاك يخدم ندير لومبر باش ديفا كريم طابو الا اللي وث الحاجه سيدني فلاس كريم طابو تسالن تسرثيث لو كان مرياوي وفانا مرند الفغي ثمورا يربحني ثمورا عندها فد التمورا يونم كريم طابو يتواثرا كريم طابو غادي يقيم سوا زاليس هذا زمول يكشم خاصه كان سوينا كتخدم لك كي تريد يكشم ديك مزروي يبوي دشرا الجزائر يفد باش كنا تفدل ثمورتنا باش كنا دوغال لا سوفرينتي البوبل ذنتسا كريم طابو سي ان سامبول دونيتي ناسيونال
ونثني مولود خمناس لاكوزاسيون المساس بالوحده الوطنيه بالوساس ترد الحقا ورسن ترى اون فات يا في دو شيف دانكولباسيون ترى الحقا ورسن كريم طابو سي ان سامبول دو باتريوتيزم كريم طابو سي ان سامبول دو لا ريزيستونس يخدم سن 4 مارس يخمس البروسي بور لو سيستيم كريم طابو يناد ياسن داينتني يناد داين لا ذكولي ساين يتحوسون زايري كي قارنا كن ان كارو دينا تورا ورد ساقي وين يدي حضرنا ساقي لا دو شاف دانكولباسيون سي ما كاتب بينا كاكي يوث سيلانتي لاتانت l'unité nationale. l'unité en fait l'intégrité de l'unité l'intégrité du territoire et l'incitation à la violence تسمى سيناث الى atteinte à l'unité nationale سمحناس ما هو سوا ديزون كاكي يسيي لا بيرجي يحكم ناس فين في مزواروث l'incitation en fait à l'atteinte à l'intégrité du territoire parce qu'il y a une différence. Et l'unité nationale jeunesse, comme là ça fait l'intégrité du territoire national, c'est vraiment tu vois dire c'est un procès politique, enfin c'est un procès politique, on dirait Karim Tabou, c'est un terme que je vais utiliser, c'est une personne morale. C'est pas une personne physique. Mais c'est une personne morale parce que l'intégrité du territoire national, c'est un pays c'est une atteinte à l'intégrité du territoire. Donc on les considère comme étant une personne morale. Voilà. C'est pas tant que personne physique. Donc sur cela, مسكين حكم ناس avec sous condition. D'ailleurs, الدوار غورس وقضى تسواميثيت كان بعد في نث باسكو avec l'accident اللي قدرنا كان دغوفري ميديا روح يقارن لاكسيدون متر يمون ياك لا بريزا وكلين دي ياك وكلا لاكسيدون مي ونزرارها تعرفت كونفيرمي ونزرارها ثورا لي فوالا ثورا لي دو شيف دانكولباسيون قام زوارو حكم ناس في ان نو يا سي موا دي ساعد فيرم دونك يساعد هذه غادي يكون هذه غايه تسميها كونترول شو كونترول يسمي هذه بوجو ماشي كان ثورا ما تكنيكانيك ميم سكار زدات كريم طابو كي قارغ ديون ذا زامول غادي يبنوا ثمورتنا يزمر غادي يبنوا ثمورتنا رزدات تحوجت الجزائر قارغ ماشي تالم تسارتيث وين يفوذنا ذي راح ديسوسينا وين يفانا حد ديهم تسارتيث كريم طابون انت يهم الدروي ذاك ريم قران ماشي رماس نفذر يتحمد ماس فلاس عفو يرحم مهريه فلاس عفو يرحم دونك dans les deux chefs d'inculpation gay ما إلا يغال par exemple ما خمناش ديجا نثني زمرنا خمن تفوض دي نضا ولكن فالاسيون اتانت على l'unité nationale donc dans 6 mois 5 ans sur 5 ans ما إلا يغال رشيني ادي غالي دي ساعه دي 6 mois اكاون تو سويت سو موندا ديبو تاع دوفون البروكورور ني تساعد الا وانا ثقي شوري غورد نو هذا كي قرا مدي لحقكني سيدي محمد يلحق ديليتي يلحون بواتي سير دي انفورماسيون سير دي انفورماسيون يلحق بواتي دي سورس دي سورس تاع سا دونك بي تي اس هذا ماشي وذاك نو ما دي سورس سير باسكو ماشي مدي شم قارن لي في مدي شمر داخل المحكمه سيدي محمد يساد يلحون يسق جديح او ميم طون يسان بونسمون دو زرنيس نلوي ذاك دي يقارن سان اكسيدون دي ضرن كوفريد مي مراه يقارن لو كان تمورتي ربحان نورمالمون ديجا انت دي ثمورتي تسارا كان كي كريم طابو يكذب عليك كان ايطا ميليتير ايطا بوليسيي ادي روح سونز اسكورت اداون كريم طابو هذه يروح المحكمه وسونز اسكورت شغل كي قرا تيكركاسا كلي كيسي قرا كمرا كان شطو كوا ولكن سي قرا يتمن قلات إن سورة دي فرنسا ولا تجور غرانت دونك ثقة جيوكتي كركاس ذما عمري ثاريت فلس التجران كمال مسعودي ثاريت فلس التجران ثلاث كريم طابو معليش ثدنو هذا غوص فكان هدف لي رياكسيون ما كاكتيف هنا كاع لا بوليس بوليتيك دونك لا فيولونس تغارد دو بلو تغارد سود من النظام يعني توران كشما البوين الياس لا رياكسيون كي شلافوكات زادكم كيحون الامور اسكو اربعه كيف غادي نغن طابو بوليتيكمون صاي لا كاريس تحبسون بيسك تنشود الناس تي داك ديال الطفن ديال داك الطفن سور 5 يعني كي تواغيتا كندير متريت ميمون كتشم كي ولا بروسيا كاع الياس
C'est ça, Slimane. Malheureusement, نشتغل إن رجع أدفع قلنا ذي السيستم جيني. نرجع bon on va gagner. Le verdict est gagné. Bon, l'affaire en Tabo en général, on va la classer. C'est un procès purement politique. Bon, confirmer une accusation. كان acquittement des ثايو. L'accusation est كني condamné كني. فرق ناس زعما لونيتي ناسيونال فوالا لونيتي ناسيونال فرق ناس النصف شود ناس الا ونديش تشود نديرنا باسكو ما يخمنا كنيا سورسي صافي دير تفوض الزمير راه اش خمض تمام ديك زميرات بوجي ديك تخمض الحاجه كي داور كي نقلاها كيني اشوف لي الحاجه ديالنا سي با ان جوجمون ديفينيتيف باسكو كريم طابو ثوري يزمر هذا يخدم يسعى لو داروا باش كي يخدم ان ابيل يخدم الاستئناف ولا لاكور ديالنا ومن بعد ديالنا ما يقول يخدم يفك الاستئنافين سيتو ما راه يوغال ديفينيتيف ابري ديالنا زمرني بلي كيتواشد مليح كريم طابو وما يقول يوغال باش كني غادي يخدم تسارتيت هذا شو بعد السمين ما قارن العود ديال القضاء العود هذه يوغال سي ريسيديف سي بور سا بعد ما يقول بوجينا هذا شو ثم تيدورون باش كني أخدمن كريم طابو إناس أنت داخل لوديونس ني إمي بليدك ني مانيس نتا بون مي ديفوند في مانيس إناس دشيو كذا عن كينيا إناس وكذا عز كان دي كرمية إناس هذه غار نعادي داخل كاجيز جوديسيار إنو فافاس خدمنا سي ناكيزاسيون تاعيني اتنت نيونتي ناسيونال الوغ كنت ودينا يشاهد الناس جوج اللي في واحد سميت نداه نطلق بين الناس نكون يتقابعين وكان حاضر غف الناس الجزائر بلا نطلق بين ماشي الجزائر ونطلق بلا الجزائر ماشي نشتاقين يا سليمان صافي نكون هذا شادني اني بلي كي قلنا في الجزائر الساكينيه يزرفان ينغمسن يزرفان يمسجرنان يزرفان قمذان لكن ملان هني اون دونجي باسكو دي مومون كو لا جوستيس الجيريان نورمالمون elle doit être là pour protéger لو بوبل pour protéger باش كني تخمم مي قانون ضمان الحريات ضمان العمل السياسي غينيا الوغ كو ثاني هني ذا غينيا ايزون بري بوزيسيون هني دانوك الحكومه دانوك الحكومه غينيا مصفات ليا مي دانا كيتولي كاين سومي دايم يسون سومي ورباعي يكردوا ما كانوا بروكور ماشي فاهم لا يتم ميتي رونيث فوالا الصحراء فوالا سي ان بروكورور يكرد دينا تاينا يمكن انا كنخدم كيغينيا بالهادي محمد بالهادي انا سينا كنخدمنا كوغينيا الحق نسن الدروان نسن فاضل نديو في مانيش في مانيش قلنا في الصحراء صافي كاغينيا الحكومه غينيا ساغينيا اي تستخدم لاباري جوديسيار غينيا pour casser toute initiative politique قلنا في الجزائر اكزمرن اتبوسينا اكزمرن تساكو الشعب غينيا باش كنا يكمل غوفريد التغيير اروينات النظام غيني تنمير فهذا اي تميمون نعم وتعطيها فيك الور فين تمثلت سمي بالعربي دعني كي ترنت سمي بالعربي ديفان اكيتي سفني فوند تمسبانين رنت يعني اكيد فوضر بومالا غير اللي خمناس لا كاساسيون سليمان حميتو شي اللي تفهمت موندا ديبو توضا بلي كاسبوسيكي لو بوفوار يفدل فريد النظام دا فريد نتيثا دا فريد لا ريبريسيون تيك تاكا تصديقا بالافراد ديال تاكم ميمت يوجدود امكي تورا تمثل تاكا ما سيت ميمو سليمان ما ظهر اربعه ديما وزنا غير تكشف اساسي هنا غير شوف غنتني غير نخمم اللي كنازم لاكسيون سين ديال الترتيب غلطوني ماني فيها غلطونا طاس ايناس كريم ايناس بقى 10 ناس في السنه الخدمه غير ولاش ماشي الترتيب ايناس ما كفيتها الترتيب comme tout en politique, il y a des gens qui nous يعقول الناس ولا ذوق يا موت غير صفوا ديني سرحن غير لنا كوندامنتال سيفين مرمزنتال وثنت وزجرنت ادفغنا الضرر لا يمكن لازم ديكادرو تسمى لازم تسمى c'est des gens qui demandent la politique, qui sont nés dans la politique, qui font de la politique, leur pain quotidien. Ça fait mal, شوف غنتني عرفنا الحبس المساعد ديال الشرع الوالد وانا ما دينا la solution n'est pas dans la matraque. La solution n'est pas dans la matraque. La solution الحل التخفيف ماشي كاع كوازنا بالحبوس
في فرق متشكلين ما تشكل خاطر السكاح الكريم السكاح بلا ربنا لا نولي بالنظام لا نولي هذا تفغ نولي شحال يدير الحمد باردان يرفد في 13 بقور لاقي قرب 14 بقور لاقي 2 مليون 2 مليون 2 مليون تلاون كركاز مالات فرنسا الى اول مره ميم يظل لي ميتريت ميمون جراد كي ليكزيكوتيف هناك لا فوا بوبليك وكي تطفني بريد بايليك لا يوتيليزي التام لا فوا بوبليك لو مينيستر دو لانتيريور كمال بالجود يعني اكيد الناس لان كرا بواربع فغان اذهد تمورث تعاوني تمور يدور تمور بوذاين اسرائيل وايضا لا سونتي كيف يشوجي دار كورونا فيروس يقدر نجمعني غاشي لاجوندا يكد دو بوفوار اما سيت ميمون ذا شو دي سوينيس يا هل ترى تيك تاكيد صايا تبغى صنع الحركه كي c'est un état d'affolement. C'est un état d'affolement, le régime panique. Il y a des caractères paniques, mais ce sont des signes de panique. Le régime, il n'a pas de solution. Il n'a pas de solution à proposer pour ce peuple. Que le régime assume une action contre la volonté d'un peuple, qu'il assume. Si le peuple avait voté massivement le chef de l'État, ou de ne pas faire les mains à Guinée. Parce que tout simplement, les élections, voilà les conséquences d'une élection imposée. Voilà les élections d'une élection imposée. Voilà encore les indices d'une constitution qui va être imposée. Une constitution qu'on dit consensuelle, une constitution qui gouffre chef. Un derrière la constitution, il de la chef, un derrière le chef, il y a la constitution, un derrière le chef, il y a la constitution, elle a voté les résultats entre guillemets. Justement, la constitution, il y a un ساعة بعضيد العقب الساكنة هنا اساس كا لافون بروجي نفكيو سلوية تبون ايوا كتفوتي في اساس ديسيان فذونا الى افون بروجي يقول تكين ديال il y a des consultations élargies à des segments de la société, des syndicats, des avocats, toutes les associations, la société civile. Est-ce que quelqu'un aurait participé officiellement dans la confection d'un projet de constitutionnel? Et donc la constitution qui est fabriquée, qui dit كيف تلبي صوابي في النظام. خاطر ثمن داوتا كاع ميطايت ميموني ناس العقاب ناس الشعبي تيبغان ناس وفقن تاكو غاشي ناس كواس نفكاز كا ايوا كنا والناس تبونا تيفاليدي الوالي ما تيبغاش الشعب قال راه سمعت تفرق الوالي لا كونستيسيون قال عشان الوالي لا شو لي بيرسبكتيف لا كونستيسيون نو ديفيني انا كنت à la costume le pouvoir est en place, on attend qu'il arrive à notre pouvoir. Il y a la constitution la première constitution 63 à la médecine tant qu'on n'aura pas réglé définitivement une disponibilité, une volonté politique définitive, consensuelle, de façon à ce qu'on décide une fois pour toutes de mettre en place les mécanismes qui abordent la démocratie, la démocratie mourtaguinienne, tant qu'on n'aura pas réglé le problème de légitimité, on aura réglé dans ce pays, on aura absolument rien réglé dans ce pays, bien au contraire, on aura dramatisé les situations, on aura cumulé les échecs, et ainsi de suite, et ainsi de suite. اشتاقوا تتخلصون ماشي ذراو شرب بردا ماشي ذراو شرب بردا ذراو الشعب ذا شعبي وظاوري مسكين يتخلصون اقلا 40 مليون لي زالجيريان اقلا بلاد وطن في برا في الطاقه مسلمين اقلا نقال ونتشيلا باللي نزمنا اون ايتون ميزور d'affronter parce que ça nous révèle économiquement ce sont les pays développés qui puissent affronter des situations pareilles والله رقنا نقال فريمون نقال في القدره ربي ما فين نكون ولا شك نقال فريمون سي بوسان تقرا سي بوسان تقرا اكوا تيفراس الحبوس ما تيفراس الشعب ما تيفراس تكون الاسرائيلي قال الفهمه تكون الفرنسي قال السيرنا تكون الوهني قال السيرنا كلها يمنا توجور اللي قال السيرنا توجور اللي قال السيرنا انا عايز ولكن عشان هنا قال يمنس نكون مروان دي فرعون دي نوالي يعني في الديمقراطيه باسيفيكمون سوفر العقل سوفر هنا une puissance étrangère derrière qui manipule ce peuple
à qui on impute toutes les parts du monde. عندنا وطن شعب كاين الا تستخدم نكونوا نتخمم ونحمل تمور تما ذلابات ديك الفرق تمور ما كان بنا فوق كاع الحراس يا ما رب نفرق تمور تنسى الوغ كيما الدنظيم ما راه ودي بنا كيجا شرف البن حاشا وين كاع فما في الانترناسيونال حاشا وين يخدم في الانترناسيونال حاشا وين مارشي بلا باس حاشا وين مارشي كومنطون وهران حاشا وين مارشي العاصمه حاشا وين مارشي المدن الفضائيه حاشا وين تصدق فين مارشي ان بو دون بليزيور ولايات دي بي بليزيور فوندردي وكالوا ثالمير ثم قناة تميمون يعطيك صحة ثالمير ثم قرحات تسمك ثامر تميمون افوكات الذين سي ثمود الجري يعطيك صحة في الفولي كي نظن مسائل حياة نحمل الدور اللي ديكلاراسيون كينيا كل ثيكلت ديفو كيقاري لي وقلن في الشعب كي تقول اسرائيل تورد يسمكن الشعب الجزائري ميال البوفوار الو اللي كومبارازار اللي تروا ديكلاراسيون كي نجرد ولاتني لا سونتي ياكل كامل بالجود انا في الداخل وسيتي دون لو بوت الحبس الحركه كي اسكو البوفوار ساي غورس تدس برز هذه خمان تيرمي الحركه كي هذه يحبس كنت كي كنت تكنيقات. Ah bah oui, le but le système AGI, c'est de couper la veine, c'est d'arrêter carrément le hirak. Le hirak est dérangé, et c'est pour cela le potentiel politique est conditionné sous des conditions donc il ne va pas bouger parce que c'est des porte-paroles de la société la plus démunie. Donc ما هضرنا في اليد الخارجيه استعملنا depuis 62 parce que زران باللي qu'il y a certains qui ont la sensibilité peut-être qu'ils ne sont pas énormément honorés ou éclairés sur la politique étrangère, ce qui vise l'Algérie. Donc c'est utiliser ça, mais où est l'Algérie les richesses, ceux qui ont mis toutes les richesses dans les mains de la main étrangère de l'Ithnie, à l'étranger de l'Ithnie, الشعب التونسي اللي يفقد سيقار ستوب ثم حقرانيث بركينا ثم حقرانيث بزاف ياخذ ذلم بزاف ياخذ لما دفير. Le peuple maintenant il a changé la donne, il a changé l'équation, donc il fait partie maintenant de l'équation pouvoir et État et peuple. Donc le peuple qui est sur la rang de faire qu'un كي mais أين درنا السبت déjà oui mais درنا السبت est-ce que le pouvoir يبغى justement يبغى داروا السبت l'escalade خاطر باش انت يدد هو ولكن الناس كي بارلا فوالا داروا نكبوسان la semaine qui Hernand de Seuf. Donc ça veut dire que le mouvement il est en train de s'amplifier, il est en train aussi de monter. Donc énormément parce que le vendredi c'est jour de week-end وصا week demain donc شعب des phares هذه قاض les slogans كني سيهوان هني مي ورنا بوتنسيال تجمعنا ثاوين sinon شعب هذيك شم. Par contre samedi donc تروحون les jours ouvrables تروحون les jours voilà nous خديم ça va quand même toucher énormément de postes économiques, si je peux dire ça va les toucher et ça va changer aussi donc la vision du Hirak, la vue aussi, donc la perception de l'étranger du Hirak, ça va changer, donc ça va donner une autre idée sur la dimension au Hirak, et donc ça les fait peur. Mais cela aussi, de l'autre côté, vu la violence du policier, perturbé aussi. Donc il y a deux clans unis, il y a beaucoup de signes dans يتقب تسلحكم الكلية اثنين فوالا اثنين فرقا اكيد دون لوردر لا بوليس حمامه وكلت تخدم صامدي on peut pas le cacher تبون هناك الحراك المبارك السوفيات تمورت
سي لو فوندومون الرئيس رئيس الاركان بالنيابه ils n'ont aucun pouvoir, ils n'ont aucune parole. Il y a derrière, ils sont une façade humaine, une façade même pas politique, parce que une façade politique, il faut qu'elle exerce la politique. Parce que exercer de la politique, c'est avoir des actions. Avoir des actions, c'est faire du concret. Mais الرئيس المعين نتولي même رئيس الاركان بالنيابه ce ne sont ça n'a aucun pouvoir. Donc derrière القيادة العسكرية toutes les décisions elles se font si ce n'est pas un double jeu. يولد الريكروتي وايضا يانولي وينادي في القانون وايضا يانولي هذا سوفر طابو 7 heures après الريث voilà. Donc il y a un jeu يولد يخدم الحاجه وإذا تيانولي دونك إلا شقاق دونك ومسفهمنا راه ولكن صحيح يعني ومسفهمنا راه ومسفهمنا راه ما ينو مسفهمنا راه donc après oui les pions et des throne ce ne sont que des porte-paroles pour absolument rien du tout. Les ministres des Parlements étrangers et tout ça, ils essayent de changer. Mais c'est un dérapage, c'est très dangereux. Oui, c'est dangereux. Ce qu'ils disent, le pacifisme du peuple. Ce qu'ils disent, c'est pas ça, parce qu'un pouvoir fort, il est menacé de l'extérieur. Il faut prendre des décisions sans inquiéter le peuple. Mais tu prends des décisions pour protéger ton pays, pour protéger ton... Voilà, que ce soit le قيادة العسكرية, il a des actions concrètes qui vont protéger ce peuple. ماشي دار الفقاعة الصفراء. هذه دينا تكليت اليد الخارجية، اليد الخارجية voilà. Alors ما توجد من اليد الخارجية ماشي مينيستر تديني المينيستر مينيستر دو مينيستر 3 هضرنا في منسن مي وقاد يسان الحكم دكفاس نسن ما إلا وقاذن اوتوماتيكمون ما إلا ليكونومي غادي يصوب l'économie des sob déjà des sobos et sobod amernou l'état on va dire le pouvoir réel يخشم des shiqaq ou nifaq. C'est ça le problème l'étranger, la main étrangère. Parce que l'Algérie, elle est ciblée comme la Tunisie, c'est pareil. On regarde le Parlement, regarde le président, il n'arrive même pas à constituer un gouvernement. Parce que il y a mais il y avait quand même un temps d'aller le faire. Donc mais là يخشم مثلا النظام كي لو بوفوار كي غتفكرني ما نسن باللي فشلن الشعب مثلا دكوفري دي الديار يدسن et puis يهضر لا ماري étrangère ça c'est du bluff, c'est du blabla. Donc ثني يكف كان افوس فكان افوسي وكذا دونك ما يلور فغينا راه افوساكي برا غاديك شم رثمور وما افوساكي غاديك شم رثمور يقدرني الشعب ماشي ذا فوسي يسهلن c'est la souveraineté du pays, c'est la souveraineté du peuple. Ils vont les pousser à hypothéquer tout un peuple et tout un pays. Alors, monsieur Tegui, alors, vraiment, quand on a des choses, ماذا قلنا بوفوار كويس من اليماني شو راك تعرف راك ما كاين اللي كاميرا بالجود دابور سي دي بروبو دونجورو ما كاين يزداد الى سيتي مام ثمورتنا اسرائيل زواره شنو راك تستخدم هذاك الشيء تورات هاد الحق ورس اذا زواره كتكمل كان قوار هاد الحمامه باش نفهم كان مشي تلحو ثمورتنا سي ان ايطا دون سي دي زيطا دون ان ايطا ارنو يا 200 ديسيزيونيل الا الدي اس اس كنا نقرا كنا الدائره سنا لا بوليس بوليتيك ا ليبوك دو ذاك تطافن لي انستيتيوشن دو ليتا الا ليتا ماجور في لارمي دون سان ايتا وقيت فن ليتا براد كرين ليتا سميس ليتا ناسيونال سقارن اثني دون ليديولوجي نيسن لا دوكترين لا فوالا اني دوز انيتا دوز ايتا من بعد ذكرنا نيتا قرناس ليتا ناسيونال موت كشي مضار هذه المولاق ليتا ناسيونال وزمر تصوب ان بوست دي ليتا ما هو ياش إلا قام مثلا ديال الكشافه الاسلاميه إلا قام مثلا ديال لورغانيزاسيون المجاهدين باش تصاوب البوست مثلا ديال لا فلان مثلا ديال قلنا دي روند اما يا توت اون ستركتور
دون لا سوسيتي لا لي اسوسياسيون دي سراين باش كان اللي قد ديال ليكول ادمينستراسيون اوسي اللي قد ديال ليكول دي ماجسترا باش كان ما تفوض سوجدن كي تخدموا نيثني دون اون سور ميزور تفوض سور ميزور تخدموا وذاك كي يحضر داك كي ثورا نثقي ضرنا كي الكونفلي قاد نقاري ضرا خاطر تبون سي ونثي دي بوين سي لارمي سي لارمي مثوين قايد صالح تيدي بون باش يسفدي تيدي خمي تيدي دينا باسكو نيثنو فغانا راه لماذا قايد صالح يساعد 4 ديال سدي هو ذاك لي طاماجور فوالا دون لي طاماجور نتا باسكو يا كي سماه وياك يا كي مليح هكذا قايد صالح بيتيتر هاد لي زانتيركي لانه شو كثر لي زانتير يوك حمين ويا الجزائر كتقرا الانترناسيونال اللي يدري مني تركيا هي راس المال نقار الى ان كونفلي يا با ان كونفلي دانتيري اسقسينو ذاك اسمح لي اسقسينو ذاك وقعد فاهمين اني راس نسب اوك كان نورد غالي لامات دي مومون كتبون دا سلواي سي ان شونطاج اوك كي دون لوردر لا بوليس خاطر نهضر ناس السبت وسنتيه وسنتي مغار سي طريقه انا نهضر ناس السبت نيك قرا جو كوندان فيرمون كذي ونيك قرا نتفادا كي فقوغار دوثنا كي دون لوردر مالا بيسك تصل السونتر سي ان شونطاج يا راسن و اسكي بغا الصعيد الكلون يبغى يصعيد تبون تاع ماشي ثورا بروبليم كي قرا سيمي ما كديوغال باسكو طفنا لا دوني بنات البوبل فوالا ذا وين تمورث الكاو il faut qu'on fasse attention خاطر ثورا كي نتساورا سياكي سي lieu de faire des garanties وكاع باش نروحون يا با بروبليم البوبل البو هذه في لي غارونتي وكاع نروحون كيف لي غارونتي مولود وين وبغينا حتى وني صلاه بغينا لا ترونزيسيون ثورا درا قرار دينا كثورا خاطر ثورا فيك التصعيد كي ثورا ما الا باش نحسون ساكي ما الا ودود في كناروثم نكون نكمل دكوفريد ونكمل تصعيد ودنفع توت لا سيمين يورا ميم اون ديزيبويسيون سيفيل او نيفو دو لادمينستراسيون خاطر ثورا ماشي ذا ولا ماشي لعبه نلعب سكوساكا تمورثنا كلا نونجو بين فانا ذا وين تمثال تاع الانترناسيونال مي جوستومون ذاك وين كنت نسمح وين كنت ما تصير دي مينيستير اللي شمل الكورونا فيروس كي نكون نحبس كلش نحبس لي غاسون ما نحبس كلش ثورا كي تقرا سين بار تو لي مويان فان دين كريس سانيتير كي فانا دوا غسل ونيس نثني ثورا وين تقرض المينيستير دو لانتيريور يبغى دي تمثال تاع فريمون لي سوفايت الفاري فا تصير اونتر ميزولمون لي سيونيست دونك زيك à l'intérieur, il va y avoir une division à l'intérieur. Aravak, Veiri, Amzavi, il n'a pas pu. L'identité, le drapeau, Uzmerala, il va être internationalisé. Il va dire que si c'est le terrorisme en interne, Uzmerala, c'est à l'international. Il va dire oui, c'est plus dangereux que cela. Et toucher les sionistes, باش كنا ديجي فداك ورسن وذاك ثوار تمثلت شغل ما كنا ريليجيوز. اور كي تمثلت الجزائر تمثلت تسرثيث. سي اون كريز بوليتيك يورا اون سوليسيون بوليتيك. سي با اون كريز ريليجيوز يروح حد ما ماشي حاجه وذاك كي تم قرضين يضرن وقبل سلوايه قلتي ونتيدو ذا يروح نزرد العربيه السعوديه سي بور توت خطرت لا قرنا كان لو موند عرب il va يساوي الموند عرب باش كنا تفكنا فوز باش كنا صغارين يوذا زايري اتولد كنا نور صواب زيك السيانس الابراهيمي بغا تيسوفر الديبيني ما تشفام يبغى تساوي الانترناسيونال طلع مامرا يروح لا مامرا وحنا سيرفين طورق نزمرنا راه باسكو يفاد اكدود يفاد سلمي يعني كتساورا وكذا زايره دي قيم سلمي توجور دي قيم سلمي خاصنا نتوث خاصنا نقيم دي فران الى كنقيم سلميين خاطر ميلا نروح غورسنا سنه راكي تميتريزين لا فيولونس داين ميم à l'international on perd la légitimité donc il faut نخدم il faut qu'on fasse attention الا وين ثقي قرا سكمي ديال العمام راه يزمر هذه سيرفي ثورق ثني داخل السيان توت لي طونطاتيف وزمرنا راه فري فغا داوي تمثال النظام دي شمل المنضرب دي ثلماست خاطر العربيه السعوديه لي زيميرات العربيين ما الا تشمل لا ديموكراسي دي الجزائر دونك تو الباسا ميديتيرانيان يسرا افيكتي دونك سي قرنا سي اون ميزور دانفلونس اساس كان دونك ما الا الجزائر تبوي لها تسمي تروح على الانديبوندونس تروح على الانديبوندونس فوالا لا سوفرينتي على الكورفمون دو لا سوفرينتي دونك تروح على الديموكراسي يعني دو دروا اساس تونس اساس كذا عند الماروك لا ليبي دونك راح حسن السونتر دانترنيسن داكي
زنوزنا سندير السلاح باسكو سي توت اون كيستيون دانتيري تا غندير السلاح باغي يروح شنقري حاردينا سيربيا سند يروح لو مونطري اون فيت يروح بور فوندر ان مارشي سي باش ديال السلاح en même temps pour vendre cette carte du sionisme international. هو كده ديبا دي اوريشي très simple. الشعب الجزائري يسير مشكل مع اسرائيل. On n'a pas de problème avec Israël. On n'a pas de problème. Ministre, le ministre, moi, Inch'Allah, le ministre, il se peut avec Israël ou avec X ou avec Y. Donc, mais elle est sous menace, elle est menacée. Donc, le pouvoir, s'il est vraiment algérien, et مثلا النيف أدوغان الشعب, voilà, appeler le peuple pour construire un front solide et un front qui va avec le pouvoir un هذا وكنا مما إلا غيتصفق هذا دينا ضفن وهذا نزري هذا إذا قصنا الرجمة إلا وهذا وإلا قصنا الرجم إلا قصنا الرجميع داينين لان ثوراني ثورة كاد نقرا كاكي الجهة ما تخدمنا تيكي حيله تيكي وما كيف سمحي كانت كما كان رابيد مو كاش خاطر ثوره عندي جات الشمن البروجيني لا كونستيتيسيون اسميت سوفرون مزوراني لي ديتوني بوليتيك لي ديتوني دوبينيون بوليتيك تم ديتوني كساعدنا التوريق في الغوفرنمون فركا انا ساقي عندنا كريم طابو ساعدنا ندير ديجا لي بوشني بونيت لا كونستيتيسيون دونك il faut qu'on fasse attention تاقي ما برد نحكوا واش اي فهاد نتقضي والله ما فهاد جاب روح لاين ولا عارف هذا ما مشي طاح في لا كونستيتيسيون ما برد ابرا نضرس روح ليش مسالتك الور ند حمامك مولود دونك ويجيني تونا بوين تورق يعني شاك فوا تماشي هو استقدم تو ساعه كثير بوزل شاك فوا ما راح سينا كاين اللي هو قلنا في نسنت بوشين دار لي حاله غانا لي زانيم كي تورك شمس تاكيا لي موناس كاع و فوازير لي سيستيم هذا فوا جزائريين معروف سلا شونسون يجيني ستاو شتاكيني اشاك فوا مي يحصل مي يبضر ويناثر الكوان ديال في مانيس الا قد في ناس تسمى كرا يساعد قرويس ادي ذكر تاع شتاكيني بنا الله ما يترونجير اسرائيل وكيني تومارا باسكو تورن ساريال مو ما الخزار كويناثي لا رياليتي كويني ضرون انظر باللي كي لما اترونجير كيني تقارن كيني او كونترير il soutient le gouvernement الجزائر باسكو اترافير لي فيزيت يخدم البريزيدون ديال سلوين تونس اكو سلوين ترك او مثل الجزائر ما كنروح حنا كينيا الامارات السعوديه اترافير ما كنخمم ديالنا المؤتمر نيا في تريبولي عرض الى المانيا فوالا باسكو زران باللي كتبونا كيني سي ان بريزيدون إليجيتيم ماشي الشعب السولين ماشي سي ان بريزيدون نومي اللي بريزونت ان كلون داخل بوينات داخل السيستم سي بور سا الساكيني اللي كيف تروح هنا كاينين كاينين هنا اتسيم بار تو لي مويان ابري انا تاعش الكورونا فيروس ديالنا باش كاين هذا باش حبسنا هنا الحراك صافي نهني لوبجيكتيف نسن دي مساتك ونك زعما دي الصوت تموت الجزائر والشويه كيتورا لو كارفور كيتورا ونك زعما الشعب ثين كوبريد البوفوار يخدم الرئيس يتريبريمي داونيك زعما الصوت تموت الجزائر لا قزر سليمان ما كيقارن ما كنتقارن لاجون الغوفرنمون كيني اي الحين لاجون باينش داش يلا مي دي زوبجيكتيف لو بروشان اوبجيكتيف ينس الى قاد يساعدين لو بروجي لا كونستيتيسيون غينيا ابري لا كونستيتيسيون سي لي زيليكسيون ليجيسلاتيف الى قاد تريز باسكو زرم بالليك الشعب ولي تروح وادي فوتير وري يقبل اين لا ريفيزيون يمكن يساعدين ريفيزيون لا كونستيتيسيون دابور يعني ثم ندوز ممكن ثم واحد يتوتر ماما صرا رجتي باسكو سي لا كونستيتيسيون ديجا ميم الاساس الدوله الاساس تموت ديجا ميم دون لا مانيير كومون بروبوزي اين لا ريفيزيون كونستيتيسيونيل كاين ديجا والصحراء il faut savoir بلي كنا elles optent pour une deuxième option يقولنا ديال الاستفتاء الدستوري باسكو الشعب خاطر انت فاتي خم ريفيرندوم جوستوم باسكو سي ان بروجي ايدي بوي نتسا يولات انت كي تولي نثنيا باسكو ماشي انت كي تولي نثنيا كيكفا في اللسان شحال خاضنتي ديالنا ما كنزرا باللي الشكل ديال الجزائر شاكا سلويات ديال روحو يسعى ثمن دايت ينس نتسع توجور يسعى ثمن دايت راه الساكيني ونخدم انا لا بروميير اوبسيون بين لا كرياسيون بين ثمن دايت غتفقدي الشعب والد نتسع راه دي سالين
اين نقار الجمعيه التاسيسيه غينيا ادفع داخل الشعب فوالا داخل لي كومبوزون الشعب فريمون هادي فانا كيغينيا باش كني ادفكن القوانين يفيقوا في الشعب في مرة الامه باش كني تساعدني نوثني توجور مالوريزمون ازوبت بور سا سي بور سا سليمان توجور الى قاد في مانيير ديت نقطه كي بيسك اون ابورتي كاريمون لا كونستيتيسيون وتوضا بليك ماذا قال 16 كا ماذا قال والو ما ناقيا toute une région boycotter les élections présidentielles. Mais dès que la fédération le même, ça veut dire que c'est un danger politique national. ما تروحش dans la constitution. C'est-à-dire qu'il y a au Kobirara, au Starfire, ça veut dire que c'est un danger. Nous finalement ils provoquent un danger. في دوك اللي تاعنا وثراك. فوالا الانترناسيونال تاعي نوثني يفغان يديس بروفوكين انا ثر شغل يديس بروفوكين خاطر ما بويكوتي toute une région. ممينه غينيا 0,0 c'est très dangereux. تروح البويكوت لو بوبل va boycotter parce que il n'est pas concerné. داخل الدولة قارنك باش كني pour la constitution d'un État, il y a un élément très important, c'est qu'il y a le peuple, c'est lui le centre de décision. ويجيني داك الشيء خدمين كسنت لو سونتر ديسيزيوني كسنتي داخل الدولة ني ارنت سور ارنت في الهامش ارنت فاضي دامي ارنت في الهامش كسنت ما كني ارنت الطرف ارنت الطرف اما كني يسعر الاهلية باش كني هادي بروبوزينا باش كني يصرا هذا الشيء يكفغن في الناس جوستو قناه وكي قناه الشعب دا بيبي والله الشعب صافي كان يقولوا وسعى لا ماتوريتي الوغ كو سي فو ساكنين لو بوب اكيد الجزائريين نولي زرير ثورة داخل المشهد السياسي الجزائر لا ندكلون الى الكلون سن وقيت في السيستم غينيا سي ان جروب يساوي ليليت اللي من قال ليليت ما كيدينا كيا ماشي ليليت بون لو سونس غراني كيودي ما غراني زاد هكا حيله تكركاز نفس السنين اباري الذي غنى الشعب صافي المواجهه اتنيار سينا غينيا راه جدود اكو غينيا جوستومون اوليك ما يصور فاصا فالو فاصا سي ان براد دو فير لو بوبل افاسكا توتار لا ديسيزيون الدوغال يوجد باسكو نتا يصح داخل بينات جوسكا الملمي ما توا لاجوندا دو بوفوار تابليك يالس دو كونير شو راك ديني راك جدود اللي كونسيون باسكو يزرب بلي ثلاثه اكو الجمعه سي ان ريتم اكساذن غوفرنمون يغيني ابري وحدنا نو السفت ننتي تورا فوالا ثورا ثاني انا ديالنا السفت نو نيسوف عند لاباري ميليتير نسين باش تخوفوا الشعب سين خاطي ونفغار التصعيد يبقى ثورا هي السكينه جدود الدونجي ام قران الى قد التصعيد الى قنرنو الى قد النفا السوليسيون الى قلي بلاص بيبليك مره الى قد تطفى الشعب ما سيلفو دو مانيير chaque jour الى chaque jour باسكو خاطر ما يقلنا عندنا لي طابا غينيا تاقي قارن صارف مرحله الحسم ابري اوبليجي يون الى قد يخسر انواع راه يخسرون اوتوماتيكمون راه يخسرون باسكو الشعب امارات ديرون لي ريفوليسيون ديرون امارات ليستوار ديك ديك ربحان وكيسمك هذا الفيلم نيرو كياك نيرو 84 دايت طلع ديك الصحه سميتي لا رونتي خطا سليمان كيظهروا لك الساكيني سي طار كراف يزال فين قمدانين اثنين دونجي دي مورتينا ني لا جوستيس ني لاباراي سيكوريتير الجهاز الامني يقدر يبروتيجي الشعب يوغي كونتر الشعب ذاك الصوت ماما بوليسيني يومينا توفيق حسنيه توفيق حسنيه ولا مسكين بوليسيين قوينات الى ريفيزي دوردوني ناس لي زوردون وسمص الرويسو فوالا ديال الرويسو دار لي زافوكا نانتي ذاك كاينين داير هضرت في كان ميس بهار والله ما شفا اسوا سمحه يسمح كان وقاعد يسولين واش عارف يسميس سي سا انظر بليك ميم داخل السنتوره وغنحس ميم الدونجي باسكو لارمي لا بوليس لا جوندارموري وزميرنا راه سيبورتي باسكو داراو الشعب ازكى قالوا كان يلي عند اختيار دون وجدود وتدونا راه ويجيني دابا الى الياس حمامه ثمن داو ثاقيني وتورض بليك ترى لو بوفوار ايتوندون دو جوي ستمس ما يروح للريفراندوم ياخ ما نفذو اون ريجيون توت لي ريجيون بويكوتي تورض بليك لونيتي ناسيونال كي خاطر ما داليزيون تمنات القبائل باسكو ما يتمنى تفوتي ما يساروا جتي باسكو تاكي ماشي il y a un pourcentage aussi mais il y a un pourcentage si la constitution votée ça qui mais le 60%
il est rejeté. ثقيت لا روح حمام ثقيت ثقيت c'est une feuille de route, l'agenda, une feuille de route, c'est appliqué à la lettre. La constitution Yagi, vraiment de réviser, normalement, c'est pas le moment. Chab la constitution. La constitution Yagi, c'est vrai, il faut la réviser. Il y a des choses, il y a des lois liberticides qu'il faut revoir. Mais la constitution, la constitution doit être revue du oui, revue, mais c'est pas le moment. Revue de faute en comble, parce que les prérogatives que ça fait le président, c'est un dictateur. Mais شحال قلت لا كونستيتيسيون ملي برد يتعاود كيف كيف. Oui, le problème ماشي de la constitution. يعني روح راكم جال دي بابا كينا روح ماشي de la constitution إذا problème. خاطر لا كونستيتيسيون ما هو يوان مام سون بارلي دي الثوابت الوطنيه تلقى قد قيمه الفدا ماشي اوفر دون لو سيستيم بوليتيك امني ورا نروح اساس من داوتاكين نبغى امي اسكو سي ان سيستيم بريزيدونسيال بارلمونتير سيمي بريزيدونسيال فيدرال الى خلشوا عليكي تمن داوثره دي سفاد مال موثيقه مرضي بغى الشعب وكان تختار واحد كنا دوز اني تدور خاصه نسيني رايح من c'est ce que je voulais dire mais j'ai alors pour le moment si le pouvoir est vraiment il sert une volonté politique aide le peuple c'est ensemble qu'on voit revoir cette constitution il est où il indique c'est قلقنا دي بالدم صلاحيات البريزيدون c'est énorme séparation des pouvoirs il faut qu'il y ait une séparation des pouvoirs il faut voir les lois qui encouragent à la corruption c'est tout ça donc معليش كما كان باوري انه ما نساو راه تاوذ ثمن داوث on va assurer la continuité de l'État. Ainsi que une assemblée nationale constituante. Donc, l'Assemblée gère les affaires courantes. Oui. Donc, ils peuvent y aller ensemble, en même temps, la Constitution, avec un nouveau système, avec une justice indépendante, avec des séparations du pouvoir effectif et réel. Mais Wegil, ou Canada, ils disent pour la transition, mais ils ne veulent pas de transition. Il n'y a pas de volonté politique. Voilà, donc Nisni marginalisé. Ça fait longtemps, il était aux oubliettes, le peuple. Et il n'existait pas dans l'équation politique. Né du pouvoir. Mais maintenant, le peuple, il s'impose dans la donne. Il s'impose. Donc l'imposition, ce n'est pas accepté par le pouvoir. Il ne veut pas. Donc il persiste. Il continue, de la feuille de route Nines, donc il veut aller à la Constitution. Oui, nous avons un moment, la Constitution du الشعب. Le régime qui خمن غادي يختار الريجيم Oui, normalement الشعب غادي يختار le pouvoir, comment dirais-je, le système qui gouverne semi-présidentiel, parlementaire. C'est le peuple. شو راكم هادي هذا السي الواد هادي شيفون ذرات ياك نسيا واش C'est une pratique, c'est un système totalitaire. Il veut maîtriser le tout, il veut maîtriser le cadre législatif, il veut maîtriser la politique, il veut maîtriser le peuple en maîtrisant tout ça. Donc on l'ignore et on le maîtrise en même temps parce que tous les comment dirais-je, tous les dispositifs est sous l'emprise du pouvoir. Le peuple, il n'y a rien. Maintenant, nous réussi un président pointé solide. Donc, ils sont de fait, de loi, donc on est face à un fait accompli. Donc, ils continuent, ils cherchent, via la Constitution, chercher de la légitimité. Même si moi, je Ce que je crains avant, un référendum avant, je crains qu'il y a des acquis qui vont disparaître.
des acquis de la Constitution qui vont disparaître. اما اللي وانا ما كدي قرا كي قلت هو كيني فغان اما دنقرا كي فغان لا كونستيتيسيون سوا ديزون تقلفض اكو بارمي اللي عندي باغ اكزومبل لو اين لو كاديني شويه كيسقارنا كي مثلا المجال باش كتضرب المجال فوالا ايش انت بور رياجير اللي شويه ضيق اباري تخمر كاسين الله هذه ما حاسه يسون كونفيونس سينيفيكا شطح مي لو بروبليم كي سبوز وزميرنا راه اكد فكا باسكو خاطر نظر تبونا كي تبروبوزي 7 فولي داخل لا كونستيتيسيون هذا عاودين 7 فولي اسكو لي 7 فولي غيني هذا ايفون ريسبكتي اين لا فولونتي دي بوبل حمامنا داولني كاين زكاه عندها بيان سور هذه لي زكاه غنروح يزمير كديف كيون يزمير راه ان بريزيدون الا اون بلاص اكديف ان ريفيزيون كونستيتيسيونيل باش كني هذه السنغاس قلنا هذه الصلاحيات ينس وكاين الا قد نير مليح داخل القرينه اللي كذب اشو رد نتوغال توجور نقارض باللي كذب الجمعيه التاسيسيه على صوب لي كونستيتيون باسكو الا كنزار باللي الشعبيه اكديف الجزائريين نسعى 4 لي كونستيتيون قلنا في الجزائر 4 يقلان يوث يشتي لا با ريسبكتي لا فولونتي عدت وكاين 4 بعد دي ريفيزيون dans la révision 2002 سمي دارنا تما في اللغه الوطنيه 2016 بعد 2008 لي موندا 2016 اسمي غلق ديالنا لي موندا اسمي خمود افريقيا خويا ولكن دي سؤال كان سمح لك كما كتقول مولود اون 63 يفغدوا هذا اسمي دفا اسمي خمني لي زاكور ديفيون ومن بعد يفرض المجلس التاسيسي 63 لي زاكور ديفيون 19 مارس 62 فوالا مي بول الاستقلال ومن بعد يفرض يعني قال المجلس التاسيسي السينما واقيلا كاين لا فيرن السينما كيف تكتب انت نابري بون ماشي ليسونسيال لو بوين فيفغا كاين لا لاسومبلي كونستيتيسيون 63 لا لاسومبلي كونستيتيسيون ومن بعد سيتي لوكازيون باش كاين غتخمم ثمن دايت او ما كدير كنسيلي ثمن دايت اريدو من الفدا يوجد الجزائريين يقيمن واحد القرار باش كتمشي ولا شواتي توشي السني كخدم بالله الا اللي راه ديجا فدا الناس اسمن قاد نقولنا يكسيتي تقول لا لاسومبلي كونستيتيونتيني بويتر سينما تينا فوالا فوتي في الناس ومن بعد ساعه تي دينا دي بروفوكي ومن بعد لا ديميسيون نحسين يتحمد داخل لاسومبلي كونستيتيونتيني فرحه عباس تخرج فدني ما نسى سوا كيني سي با اون ديموكراسي ذا كيني اون اكسكلو لو بوبل اسا كيني قد زارف بالك البوبل يسوى لارتيكل 7 لارتيكل 8 سي دو ريسبكتي لا فولونتي دو بوبل انو غالا الوحده الجزائريه باش كنت غادي خممت من دايت اسلاقا يقدر ثمور ماشي من دايت شغل نوثني اشاك فوا شغل قندور اكد السؤال ولا خاطي راح مولود شوف بعد تفهم كان يعني ثلاث مثل تقيل داوث لا كونستيتيسيون لا اون شوز ما يفاث كي تا لوريجين ودي يساولن باش كنا تعاود درت من دايت امكن زمار ديال القانون اون كومون زمار نزاريو ان ريجيم اوتوريتير un système autoritaire dictatorial يمكن زمرة نزار ما يفاث لوزيرباسيون دي ليبرتي دي دروا اكدون دي يساولنا تفدرت من داوث لقد نوال لا سوفرينتي قارنس لا سوفرينتي دو بوبل لا سوفرينتي دو لا كونستيتيسيون الميم باسكو ما الا ان باتقت ما تساد سي الشعب دونك تسوى لا كونستيتيسيون ني سوفرينتي السياده فاش قال المجلس التاسيسي سيد دونك الشعبيه سورتو بوكو بليس نوال ما يفاتو ان سيستيم يتريسبكتي لي ليبرتي لي دروا هيومان يرنو يساوى الديوانات سميس يا با اون سيباراسيون دي بوفوار دونك انو سي ان سيستيم ديكتاتوريال اي اوتوريتير باش لا ديكتاتور خاطر ما نساو كي قلنا الترانزيسيون سي كوا لا ترانزيسيون ديموكراتيك سي الانتقال من النظام الشمولي للديمقراطي اذا كي المرحله كي قرناس مرحله انتقاليه واش ونساو لي لوطون لي فورس اترونجير دازت باش تلقى تسوق هذا الاثنين سي جوست سي لو ترانسفير دي بوفوار دو بوكاع العصابه على الشعب نوغين سي جوست موغين شاد نقرثو لوغين مي قرا ثمورث الناس نساور ثمورث تساوي مع لانستابيليتي لانسيكوريتي ضامت تسكمي لا مان اترونجير اي لي طون دو ريميتر لي كلي او بوبل في رد احمر طافلان باش كنا تخمن لا ريستيتيسيون دي لا ريكوفر البوبل دوا ريكوفري سا سوفرينتي ذاين السلطه اللي قد دوار الشعب لا لي سوليسيون لا لي كومبيتونس ثمورثنا لا لي زيكسبير يا تو سكي فو
المرة نكون ريفنون تامور يدهما الوقت سليمان ولا فين لا كونستيتيسيون دون لا مانيير من بعد ثوراني ثنا مش فانا تفهم المسودات سوفانا يوني بوش من بعد تصدقرنا سنه قبل البرلمان تصدقرنا وإذا كان يسمح لي كان ديجا وإذا كان فرون دون يقارن توريكا سيستم الجوفرنمون كي يقال السيستم وإذا كان كل جراد الدرنيير انترفونسيون كينس يروث داك كاع لي زونسياني اوركو كاع بونتي داك الشكارث بونتني داك لي سيناتور لي ديبوتي بونتني داك الشكار السيستم نسنا يرنو كاين ذاك جو دينونس اوسي كتساعد لي بروجي انسان جو دينونس اوسي واذا كيتوشين 40 مليون 50 مليون 60 مليون لي سيناتور 60 مليون البريزيدون دو لا بي ان 60 مليون نسير سميسان ديبوتي 40 مليون ونفنويا الجزائر زكا كاكي ولاش يستقى شوف ما الا نهضر في لا سيباراسيون دي بوليتيك لارجون دي بوليتيك سي سلا Ça commence déjà 39 فاشو اتكمل غادي ادخل une petite parenthèse ولا رابيدمون كان une petite parenthèse ونات سميس جراد ونات سميس البريزيدون كي ديزينيي يساورد يخدم مجلس يخدم الكونسي دي مينيست مي ريستران يبود كان كرا لي مينيستير يزرا خاطر 39 مينيستير والحناره دي ثموره اثسن كذا تسغيمنس بوزودن تقيما ولا اثسن كان قيما يزرا كو ثمورا يربحن ندير حتى ثمورا سانسفا لي مينيستير جوسكا 11 مينيستير نكون ثمورتنا 30 مينيستير اذا ما في هذا بور دايوت نقد شويه تقول بما فيك حمامه ستركتوراسيون اورغانيزاسيون نا الحراك الور كمبيني يمكن سؤال اسكو لي طون دو ستركتور لي طون دورغانيزي نا لي طون هذه قيمه كذا مسمى Enfin, le sujet de la Constitution, les élections législatives parlementaires, c'est pour la légitimité, c'est pour avoir plus de légitimité. Ben, c'est dans la Constitution. Le Parlement, ça y est, parce que après, ils sont totalitaires à nouveau. Par contre, le Hirak. Je dis pour le Haïti, الحراك ça se complique de plus en plus. Il faut pas se cacher les choses. Il faut dire ça se complique. On se rapproche sur la Constitution. On ne sait pas qu'est-ce qui va y arriver. Donc, qui à mon avis Tsadine on vrai. Après les élections automatiquement ça nous client. Voilà, de créer d'autres partis. Il y a d'autres qui vont il y aura quand même des gens qui vont défendre le système et qui appartiennent à ce système d'une façon ou d'une autre. Donc le Hirak, les choses se compliquent. Des jours, mais sans rien faire, on va fatiguer la police. La police psychologiquement, physiquement, après, ils ne vont pas se maîtriser. Ils peuvent passer à l'action, soit sous ordre, soit sous un ordre officiel, soit sous un ordre de fatigue et d'état psychique et psychologique. Donc après, un oral des machakil. Mais ce qui appelle l'organisation, après il faut la structuration, organisation. Structurer, c'est organiser. ما تروح روح سيرو ديكسيونير قارن مخطي قارن ستركتور كونغريسيت لا ديفرونس كالاس ستركتور سي افوار peut-être des délégués des représentants ou les brinara au fond des choses structurées organisées on va dire le mot structuré il est plus fort que le mot organisé mais dans la structuration il y a l'organisation donc après on va pas jouer avec les mots mais il faut voir non les mots c'est important même les mots c'est important parce que oui c'est important donc il faut pas jouer vraiment avec ce qu'on appelle les mots structuré c'est plus fort que organisé mais non s'organiser yara ad نتفقوا جروبا كنيا نلحوا ان شاء الله du dimanche au dimanche mais il faut produire les idées qui au moins moi je dis pas structurer d'une façon à avoir des leaders des noms des représentants mais faire de la vraie politique. On voit les assises, il y en a partout, sur Internet, on lit, c'est un travail magnifique. Le projet de la société, il est bien tracé, bien lisible, bien compris. Mais par contre,
Et il faut le mener à bord. Mais on s'organise maintenant, il a un organisé maintenant des petites organisations. Inch'Allah, c'est les syndicats, c'est des organisations, pourquoi pas, même si sans agrément. On fait plusieurs collectifs, on se libère l'agrément parce que si on demande l'agrément, on donne plus de légitimité au pouvoir actuel. Et on s'organise, on parle au nom des organisations. Et les organisations Yagi, elles vont on va dire, parler au nom du peuple. Voilà. Alors, une seconde. Une seconde, كينيو ومنا قلت لا ريفوليسيون غينيا ومنا قلت الجزائريه هذه الصواب ما يبغى ربي السا يبغى ان شاء الله عندنا ولا هذا ود نهضر في لا نوفيل كونستيتيسيون راه يخدم الشعب راه يخدم ولد يعطيك الصحة مولود une seconde. شوف غادي كان في l'organisation. Je lance un appel à l'élite, soit dans tous les secteurs, de monter d'un cran. Il a fait une l'état de droit, la démocratie en Algérie. Il est temps de mettre le pouvoir devant le fait accompli avec une plateforme. ثلميت مولود ترمول ثلميت لاس كيدو ثلميت احمد ما حياتين ثلميت متر اتميمونا كلا مازال كي قاعد وقتكم تكون ودي قرا توزيون من الساعه واش نقدر تقرا نوفانون ثديانت جاكون الخير لهنا هكا دونك القضيه ديال هذيك كمل موبيليزاسيون كمل كا كون جاوك لا فيديو كذا كنا عبد الحي عبد السميع بقاو على خير ثلميت يعطيكم الصحه. من أجلك عشنا يا وطني نفدي بالروح أراضينا قد كنا أمس عمالقة في الحرب نذل أعادينا وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادينا من أجلك الأمجاد تحيينا نزهو بالماضي في ثقة والحاضر يعلو ماضينا فجرنا الثورة من أزل سجل يا دهر معالينا والنصر الأكبر كان لنا مجدا من صنع أيادينا من أجلك يا وطني جيش التحرير وجب